كونوا شوية واقعيين. دابا قال لك سيدي مول الحوت خداوه باش يتحققوا معاه، حيت تواصل مع واحد عمره 17 عام في واحد l'application ومارس معاه يمكن، ولا ما عرفتش شنو دار معاه. جميع القوى العقليه، اكيد الولد لانه ولد في عمره 17 عام. راه دابا الولد في عمره 17 عام راه حاشاكم تيتقب عزبه. راه 17 عام كيولد، الا نعس مع مرا راه غيولدها، الا نعس مع شارفه يولدها، فما بالكم 17 عام ومشى مارس مع واحد كان داير ضجه اللي هو هذاك عبد الاله الحوات، نسميه عادي ما عنديش مشكل، لانه انا كندافع عليه ماشي كان جاي ضده. تاني حاجه، هادشي منتشر عندنا في المغرب بزاف، فماشي شي حاجة غريبه. تالت حاجه، السيد تنظن انها مؤامره، حيت السيد ناض هضر على الحوت وهضر على الغلاء وهضر على هادي وطيح السوق ودار هادي، فاكيد غيلقاو لي شي تخريجه. فهما اكيد ما غاديش يجيو direct لداكشي اللي تيدير بانه التجارة وهادي، لا، غيجيو بشي تخريجه اللي هي غيجيوه من اللور وغيقولوا ليه الشذوذ الجنسي. ايوا سيدي مولاي، منين نتوما قدرتوا انكم تجيبوا هاد الولد في عمره 17 عام اللي مارس مع عبد الاله الحوات، ما قدرتوش تجيبوا هادوك اللي مارسوا مع ادم بن شقرون وهو في عمره 16 عام والفيديوهات منتشرين؟ 16 عام ماشي 17 والفيديوهات منتشرين. ما قدرتوش تجيبوا بزاف ديال الحوايج عليه، هذوك الناس اللي صوروا، هذوك الناس اللي مارسوا معاه، هذوك الناس اللي رضاو به وتقبلوه وداروه قدوه. دابا الدراري اللي في عمرهم 16 17 عام ولات الامهات ديالهم تتقول لهم يلا خرجوا ديروا بحال ادم بن شقرون، جيبوا لي الرانج. شحال من ام دابا مخرجه ولدها في عمره 17 عام باش يمشي حاشاكم يفتح رجليه ويجيب الماما الرنج وعادي وتفتخروا به عادي بحال ما كاين والو. بان لكم غير عبد الاله الحوات. عبد الاله الحوات راه ما دار والو. شنو دار؟ ما تجيوش عندي تقولوا حقوق الطفل ولا حقوق هذه ولا ما كاين بو حقوق. انا كنعرف الحقوق على الجميع، ماشي واحد نطبق عليه الحقوق وواحد واخد راحته. انا الا كنتو بصح غديروا تحقيق مع هذا عبد الاله وباغيين تصيفطوه، ايوا جيو صيفطوا لينا هذوك الرجال الكبار اللي شراو الرانج لادم بن شقرون، اللي خداو الفلوس من ادم بن شقرون، اللي ما عرفتش قدموا ادم بن شقرون يفتحوا رجليه وراضيين عليه. علاش ما تسالوش الام ديالو هي الاولى اللي الولد باقي صغير ومخرجاه لهذا الطريق وكتاخذ الفلوس وساكته؟ علاش ما تهضروش على هذوك اللي مارسوا مع هذوك الناس الكبار؟ ما شديتوهمش هو في عمره 16 عام. donc انا بغيت غنقول لكم عندكم جوج د الوجوه، كتدخلوا اللي بغيتو وتخرجوا اللي بغيتو وتسجنوا اللي بغيتو وتعاقبوا اللي بغيتو. ما كاينش شي قانون يطبق على الجميع، الجميع ما كايناش. هادشي غير في الطبقة الفقيره. تخيل هاد الجوج بجوج بهم فقراء وشوف كيفاش كاين الوجهيات، فما بالك على ولاد الاغنياء، ولاد فلان وبن فلان وبن فلان. هادوك لا يحاسبون، هادوك واخا ينعس مع ولد ولا بنت في عمرها 12 عام، وهادشي منتشر عندنا بزاف، 12 11 عام ولد وبنت ما كيحاسبوهمش. الو ماما درهم. يلا خليتكم، انا هذا هو الراي ديالي، وانا ما غاديش نجي هنا نقول لكم خصو يتشد، لا، انا كنضامن مع عبد الاله الحوات. اللي بغى يموت يموت، اللي بغى يتقار يتقار، اللي بغى يقول شي حاجة يقولها. انا كنضامن مع عبد الاله الحوات، هذاك حجرو يخشي فين ما بغى. واش مشيتي معاه كامل قواك العقلية ويا ماشي شغلي. شكون اللي قال لنا بانه قال له في عمره 18 عام ولا 19 عام؟ شكون اللي قال لنا بان داك الولد كيبان كبير؟ بان لكم غا هو. لا سمحوا لي، يا غتطبقوا على الجميع يا غتسكتونا. داك السيد انا متضامن معاه. تحياتي لك اخويا عبد الله، واخا عمري هضرت معاك ولا عمري جبدتك ولا حتى شي حاجه، اليوم بغيت نجي نقول كلمة الحق. اللي بغى مرحبا واللي ما بغاش يشرب من البحر الميت. انا ما كاين حتى شي واحد، انا واحد الانسان حقاني ومعقول وعندي نيشان نيشان. يا غتحاسبوا كاملين يا خليو السيد يفرح القريد. تهلاو.